احد الخطباء يحكي لي، يقول انا بالمنام كأنه متت، يعني فعلا انا مثل الميت. فيجي واحد قال لي: انت فلان؟ قلت له: نعم. قال لي: نشوف الصحيفة مالتك. مو كل انسان له صحيفة عمل؟ كل انسان، مو كل انسان له صحيفة عمل تسجل فيها الصغيرة والكبيرة. يقول شاف الصحيفة مالتي، قال لي: صحيفتك زينة. قلت له: الحمد لله. قال لي: لا، شوية، لا تستعجل، اوقف، انت ماخذ غيبة هواية. قلت له: عجيب. قال لي: نعم. قلت له: شلون تمشي الامور؟ قال لي: ما تمشي، تروح الجهنم. قلت له: شلون جهنم وما اقدر وكذا؟ قال لي: اروح لذاك القاعد وتفاهم وياه. جيت الى رجل عليه قدسية، عليه مهابة، عليه كذا. قلت له: الجماعة امروا بي الجهنم وانا اجيتك. يقول طلع قارورة بها ماء قليل، قال لي: هاي القارورة ذبها على جهنم تنطفي ان شاء الله. قلت له: انت منو؟ قال لي: انا الحسين بن علي. القارورة شبيها؟ قال لي: دموع الموالين التي كنت انت سبب فيها، انت سبب تقرا لهم هم يبكون، ضميناها الهم والك او تفيدك بهذا اليوم.